غادي تقول لي غادي تجي من المغرب direct وتهز ساكك بحال هكا وغادي تجي لهاد البلاصة فيها عروبيه، ما غتعرف فين تمشي، ما تعرف فين تجي. خص تكون عندك تجربه، كتصبر، كدير بزاف د الحوايج. الا ما صبرتيش راه ما يمكنش غادي تجي النهار الاول نتايا هنايا وغادي تخيل راسك غادي تخدم تلقى داكشي اللي بغيتي نتايا. ما يمكنش. غادي تجي خاصك تصبر، تقدر تبات برا، تقدر تكرفس بزاف د الحوايج. هادشي هذا عول عليه، ما ديرش في بالك انت راك غادي تجي غتلقى لوطيل ومعرض لك التمر والحليب وغادي تجي وتلقى خدمة وتبقى. اي واحد كيعاني في هذه الحياة هذه، سوا لاباس عليه، سوا فقير، سوا moyen، كيف ما بغى يكون في هذه الحياة هذه، تجي دير الفلوس في اوروبا صراحة الله ما عليك غير. دابا خرجنا من الدار كما كتشوفوا، هذيك هي الدخلة ديال الدار من ليها. الدوش هنايا تقريبا شي 4 ديال الدوش وماكينه الصابون جوج من حوايجك، ولا غير هما كيديروهم بالفلوس ولكن ماشي غاليين بزاف، تقدر غير 2 اورو هكا كتصبن حوايجك ومن بعد كتجي تنشرهم في هذه البلاصة هذه. والبار هو هذاك، كنمشيو كنتقهواو تما مثلا هكا، تاخذ قهوة ولا glace ولا شي حاجة. اما la piscine على حسابهم هما، كتمشي كدوش ولا تخرج فوق ما بغيتي، تدخل فوق ما بغيتي، من الصباح حتى ل 9 ديال الليل عندك حق في la piscine تبقى فيه. دابا غنمشيو نشوفو، غنبينو لكم ال vue من هذه البلاصة هذه للجهة الاخرى. هذا هو la piscine في الجهة الاخرى، راه هو. من بعد غادي ندوزو لهم الطريق. الدخلة ديالو ديال الباب كاينه مليها. donc دابا راه جينا من الفوق، هنايا كاين البار فين كيتقهواو، فين كيجلسوا. راه كاين هاد ال vaseur هذا وكاين هاد ال flipper، زوين بزاف صراحة الله ومرتاح، ما كاينش dérangement، فيه les touristes بزاف. مازال نطلع لكم بلاتي شوية عاوتاني الفرق لهاد. كاين هادو ها كيتكراو تا هما، هادو كتلقاهم بحال دابا كيجي يكريهم واحد. هاد ال style هذا عزيز عليا، كاين اللي عزيز عليه هاد الهيت هذا. la piscine familia كما قلت لكم، كاين la piscine راهم كيعوموا الناس، الكور بزاف كاينين هنايا تقريبا اليوم. وعلى vue familia نتوما كيفاش داير. دابا راه تقريبا عندنا 7:10 ديال الدقائق ومازال الناس كيعوموا، مازال الجو زوين، مازال كلشي. والدخله ديال ال camping هي هذه كما كتشوفوا، هذه هي الدخلة. donc كاين على الدخلة كاين la piscine من هنايا، يعني جايبينه في واحد ال design واعر بزاف. وهنايا كتلقى ال parking مثلا ديال الطوموبيل، تقدر ديرها هنا ولا ديرها في شي بلاصة واحدة اخرى. كاين الطريق الكبيرة، هاد البلاصة هادي عاوتاني واحد la village هنايا قريب منا تقريبا بواحد 4 كيلومتر هكا ولا، سميتو تيغونين. انا كيعجبني نخرج للطبيعة الجهة الاخرى، كاين شوية ديال ال dessert تما، كاين المشماش، كاين التفاح، كاين الخوخ، كاين العنب، كاين بزاف ديال ال dessert. كنمشي كنبقاو نقبو شوية شوية، en même temps كنبقاو نهضروا مع العائلة ولا كندوزو شي وقيته تما، حيت عزيز عليا الطبيعة بزاف والطبيعة تربات فيا بشحال هاد. هنايا هادي السكة ديال ال train familia، نقدروا ان شاء الله نمشيو ليه ونكملوا لكم vlog. هاد المنطقة familia معروفة بزاف بالمشماش، هنايا كاين اغلبية المشماش. هاد المنطقة هادي اللي واحد ال village سميتو فيون، هاد المنطقة هادي تقريبا كلها مشماش، جاية حداها واحد الواد هنايا، كاين واد هنايا، كاين واد من ليه، جوج ويدان، والمشماش كما كتشوفوا راه هو لهيه. donc هاد المنطقة هادي كلها اغلبية الجبال ديالها كيكون مشماش. وكل منطقة هنا في فرنسا وكيفاش كتكون، كاين المنطقة اللي كتكون فيها المشماش بزاف، كاين المنطقة اللي فيها حب الملوك، كاين المنطقة اللي فيها العنب، على حسب. بحال دابا كما قلت لكم قبل، يعني هاد البلايص هادو la côté ديال فالونس. فالونس واحد المدينة اللي صغيرة شوية، جاية خارجه على ليون تقريبا بواحد جاية بين ليون وجاية بين افينيو. donc بين ليون بين افينيو جاية في الوسط. هنا كيتواجد بزاف ديال ال dessert وال fruits اللي وريتكم قبيلة من هنا. غندخلوا. الحياة هي تجي وتعيش بحال هاد اللحظات هادو. انا وليت كنحماق على شي حاجة سميتها الغابة وشي حاجة سميتها الشجر وشي حاجة سميتها يعني الطبيعة. ما بقاش كتعجبني المدينة بزاف، حيت الطبيعة خوت كلشي فيها naturel. كما كتشوفوا هاد الشكاره هادي اللي عندي عامرة بالقرعة، بودنجال، الفلفله، الخيار، الربيع. لقيت واحد القاوري هنايا في الطريق عنده واحد البحيره، donc بديت كندوي انا وياه، بديت كنتهاودوا انا وياه، عطاني واحد شوية ديال ال dessert و même temps عطاني شوية ديال الخضرة. donc جينا نشوفوا هذا الواد هذا كما كتشوفوا واعر، منظر جميل. حاجة اللي تقدر ترد منها البال في هاد البلايص هادو في هاد الغابات هو الحلوف. هنايا كاين بزاف لدرجة تقدر تكون غادي تيخرج لك الحلوف موراك ما تعرفش. هادشي علاش بعض البلايك بزاف هنايا كيقول لك اودي رد البال من الحلوف، ولا خص تكون عندك شي حاجة باش يعني تقدر تدافع على راسك. وبعض البلايص كيقول لك interdit تدخل ليهم كاع. تي دير الفلوس في اوروبا صراحة الله ما عليك غير العروبيه. العروبية البلايص ديال العروبية، ديال الفلاحه، ديال الخدمه، تقدر تجمع فيهم فلوس. علاش؟ اول حاجة. ما كتخسرش الفلوس، ما عندكش فين تخسر بزاف ديال الفلوس. ثاني حاجه، كتلقى اغلبية ديال السكنة كتلقاها مع ال patron، اغلبيه، la plupart ديال السكنة كيقدر يعطيك ال patron السكنة ديالو، حيت العروبيات كتلقى عندهم الديور بزاف، يعني الديور غير مسدودين. حاجة واحدة اخرى اللي هي الخدمه، تقريبا كاينه في les fruits، في ال dessert، في الخضره، في كل شيء. ما كتقدرش تبقى تشري هاد الخضرة وال dessert بلا ما تشريهم. عرفتي راه كطيح لك واحد يعني كتنقص عليك واحد بزاف ديال المصاريف، حيت هنا خوت راه ال dessert غالي والخضره vraiment غاليه. لذلك تقدر دير الفلوس في هاد البلايص هادو اللي كتلقاهم ديال العروبيه. حاجة وحده اللي هو الانسان خص يكون عنده شي حد كيعرفو ولا تكون عندك شي تجربه في بلايص اخرين، ولا باش غادي تقول لي غادي تجي من المغرب direct وتهز ساكك بحال هكا وغادي تجي لهاد البلاصة فيها عروبيه، ما غتعرف فين تمشي، ما تعرف فين تجي. غادي نحطك في هاد البلاصه، ما تعرف حتى شي حاجه، غادي تدوخ بيك، غادي تعاود ترجع تمشي بلاصتك ولا تمشي لبلادك ولا. لذلك خاص تكون عندك expérience، تكون عندك تجربه، كتصبر، كدير بزاف د الحوايج. الا ما صبرتيش راه ما يمكنش غادي تجي النهار الاول نتايا هنايا وغادي تخيل راسك غادي تخدم، تلقى دير هادشي اللي كنقول لك انا. تبقى تسحاب لك انت غادي تجي لهنا لهاد العروبية هادي ديال فرنسا وغادي تلقى داكشي اللي بغيتي نتايا. ما يمكنش. غادي تجي خاصك تصبر، تقدر تبات برا، تقدر تكرفس بزاف د الحوايج. هادشي هذا عول عليه، ما ديرش في بالك انت راك غادي تجي غتلقى لوطيل ومعرض لك التمر والحليب وغادي تجي وتلقى خدمة وتبقى. اي واحد كيعاني في هذه الحياة هذه، سوا لاباس عليه، سوا فقير، سوا moyen، كيف ما بغى يكون في هذه الحياة هذا، كتلقى عنده الاكتئاب وعنده بزاف ديال الامراض، ولو غير النعاس كاع ما كيجيش. لذلك الخوت كنصحكم، الانسان ملي يمشي لشي بلاصة ما يبقاش يقول اودي راه كريم المكناسي هو اللي كان كيقول لنا هاد اللي كنديرو بالراي ديالو، فاش وصلنا ما لقينا والو. انا كنقول لك غادي تمشي تقدر تصبر ولا يكون عندك شي واحد في ديك البلاصة ولا يكون عندك شوية د الفلوس باش تقدر تعيش في ديك البلاصة بين ما تقلب على روحك، وتكون عندك حتى اللغه. هادشي اللي كاين، والله يسهل على الخوت كاملين. وراني عييت الخوت، وغير الخلا والغابه كما كتشوفوا. ماليا فاميليا، حنا وصلنا للدار دابا. هاد البلايص هادو كلهم شجر ديال الحب الملوك وديال الخوخ وديال المشماش اغلبيه، ولكن la plupart اللي كاين بزاف كاين المشماش. وهذه البلاصة فين كنسكن هنايا، هذا ال camping اللي شدنا ال patron، كنباتو فيه، كنجلسو فيه. و la piscine راهو جاي على الشارع، كتدخل كتضرب عومه واعره، من بعد كتمشي للدار كت préparer شي حاجة تاكلها، كتنعس. هنايا كنحس براسي انا ما خدامش نهائيا. علاش؟ كنجي كنلقى الناس touristes سامحين في الخدمة ديالهم، يعني congé، وكيجيو كيخسروا الفلوس باش يعيشوا هذه الحياة هذه. انا هذه الحياة هذه كنعيشها وانا au même temps خدام، كنخدم من 6 ل 2، كيبقى لي العشية كامله، كنجي كنتبحر في la piscine هنايا وكنمشي كنكمل العشيه كنتقهوى، كنطيب شي لعيبه، شي حاجة بحال هكا. au même temps انت خدام وانت مدوز ال vacances. هذا هو البلاصة كما كتشوفوا هنايا اللي وريتكم قبيله، الدخله. الدار ديالنا دابا غنمشيو ليها لهيه ونحطوا هاد ال sac à dos، راه عياني بزاف، تقريبا عامر بالخضره. ومن بعد ان شاء الله عاوتاني نشوفوا شي بلايصه نمشيو ليها. la familia، جبتكم من الفوق. هنايا ال camping كيبان من الفوق، donc هذاك هو الاخر ديالو كما كتشوفوا ليا، هذاك هو الباب الاخر ديالو. وهنا جاي في وسط الغابه، هذه تقريبا كلها غابه. وكاينين هاد اللي وريتكم قبيله، هادو كيتكراو تقريبا بواحد même pas واحد 40 اورو للنهار، الليله، ما بين 40 اورو 50 اورو تقريبا هكا. كتلقى فيه الفوق فين تنعس ولتحت عندك واحد potager صغيور. وعندك، بغيت نصور لكم ساعة راه شي واحد ساكن فيه، ما يمكنليش ندخل ليه. لذلك غادي نمشيو نشوفوا شي واحد اخر الا كاين خاوي نصوره وتشوفوا. هنايا كاين مثلا تقدر تكري هاد البلاصة هادي، هاد كارافان هذا، ولا تقدر تكري espace بلاصة بحال دابا هنايا. voilà هاد ال caravane familia، هذا هو اللي قلت لكم، تقريبا 40 اورو باش كيتكرا، ما بين 40 اورو 50 اورو. واللي ما عندوش مثلا كتلقى بحال دابا جايب la tente ديالو، كيجيب la tente، كتكري espace بلاصة هنا فين تقدر تحط la tente ديالك. هما بزاف ديال la tente خلاص، هادو كيتكراو بوحديتهم حتى هما. مثلا كتجيب la tente ديالك بحال هكا وكتكري بلاصه، كتكري تقريبا بواحد 10 اورو ولا 15 اورو، وكتقاد la tente ديالك الليلة تقريبا 12 اورو ولا 15 اورو الليله. وهنايا عاوتاني كتلقى les toilettes، الحمام، هادو دايرينهم على حساب الناس اللي كتلقاهم كارين la tente بحال هكا. donc كاينين كرافانات بحال هادو تا هما كيتكراو، كاينين ديور بحال هادو. عندكم كما كتشوفوا، هادو كتلقاهم ديال الناس ديال ال sport اللي كيكونوا غاديين ولا شادين الطريق، فاش كيشدوهم الليل ولا كيجيو لهنا يحطوا la tente، وبلاصه مامنه، يعني مكارديا، يعني ما كاينش مشكل، يقدر يبات في اي بلاصه، ما كاينش كاع المشكل. وهنا كما كتشوفوا الناس يلاه كيبنيو la tente ديالهم. هادو حاطين الكرافان ديالهم تا هما، ما عرفتش les prix ديالهم شحال كيحسبوا لهم. بصح ال prix اللي عارف انا ديال هذيك اللي وريتكم في الاول تقريبا ما بين 40 اورو 50 اورو. وهذوك البلاصة فين كتكري بلاصه. donc هادشي اللي كاين فاميليا. والتحت ديالها كاين قهوة هنايا، بار، تقدر تشرب قهوة ولا عصير ولا اي حاجه. شوف، وهنايا هادو الديور اللي كيتكراو بحال هادي اللي عندنا حنايا لتحت. donc هنايا كتلقى la tente، ها هو l'espace عاوتاني، كيكريو لك بلاصة على حسب البلاصه. ما كيكريوش لك مثلا بلاصة ب 10 اورو ولا على حسب la tente ديالك. بحال دابا مثلا هذه la tente كبيرة معاها كرفان ديالهم ديال مولاها، donc كتكرا شوية غاليه. هذا هو ال plan. هنايا كاين اخوت، كاين ال bar. ال bar هنا كتاخذ اللي بغيتي، ومن لهيه كاين la piscine. هنا فاميليا la piscine. la piscine كتدخلو فابور، محسوب على حساب اي بلاصه، يعني اي واحد مثلا كرا هنايا، سواء كريتي في la tente ولا كريتي دار ولا كريتي اي حاجة هنايا، كيعطيوك la piscine كتدخلو. وكاينين الناس اللي كتلقاهم مثلا ما كارينش هنايا وكيدخلوا la piscine حيت ما كيعرفوش شكون. donc la piscine عنده الباب ديالو مفتوح، ما كيعرفوش شكون اللي كاري ولا شكون ما كاريش. كيجيو بزاف الناس كيعوموا هنايا، كتلقاهم دايز من الطريق، كيجي كيباركي، كيجي كيعوم وكيمشي بحالاتو. و la piscine تقريبا ما غارقش بزاف. هادشي اللي عجبني فيه، وهذه هي السكنة اللي عجبتني بزاف كاع وارتحيت فيها. donc فاش كتجي من الخدمة وكتجي عندك نمشي نطيح الزق عاوتاني، كتجي من الخدمة كتجي la piscine، من بعد فاش كدوش وكتطلع للدار كيجيب لك بالك بحال الا ما خدمتيش، بحال الا نهار د ال repos ديالك، بحال الا خدمتي البارح واليوم عاد غدا عاد غادي تخدم. donc حيت كتخدم من 6 ديال الصباح ل2 العشيه، كيبقى لك النهار كامل تقريبا ديالك. كتجي la piscine، كتسارى، كطيب، كتاكل، كتنعس، كتخرج، هادشي اللي كاين. ومن هنا حتى تما كنقول لكم تبارك الله عليكم، وتشوفوا ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد. وما تنساوناش les likes وكومونتيرات. وما عليكم.